احتفالية يوم الأراجوز. خلينا نقول بس نمهد يا هشام عن فكرة الحلقة. فكرة حلقتنا النهاردة ان احنا الأراجوز المصري، هذه العروسة الصغيرة الجميلة المبدعة. يمكن احنا من جيل يا هشام شافها أكيد وعرفها وحبها وسمعها من شكوكه وسمعها من ناس كتيرة جدا وكان ليه حكايات معاها، ولما كنا بنشوفها كنا بننبهر بيها. هذه العروسة الجميلة صنفت ضمن التراث المصري تبع اليونسكو، وصنفت يوم 28 نوفمبر تحديدا. القائمين على هذه المنظومة اللي هم صنايعية الأراجوز، اللي هم الفنانين اللي بجد، اللي هم قلب مصر اللي بجد، هم اللي سعوا لدخول الملف ده في اليونسكو، وجابوا الاعتراف بيه. من أهم صناع الأراجوز في مصر دلوقتي هو فناننا الجميل الأستاذ ناصر عبد التواب. يعني بنرحب بيك في الاستوديو، شرف لينا ان احنا قاعدين مع حضرتك. لا والله شرف ليا، واهلا وسهلا بيكم وبمستمعينكم ومستمعين صوت العرب. اهلا وسهلا بيكم. اهلا بيك يا فندم. زمن الأراجوز ما راحش، دي دنيا أراجوزات، جحش من ظهر جحش. اللي يقول زمن الأراجوز يعني زمن الأراجوزات. احنا عايزين الأراجوز بتاعنا، الأراجوز الطفولي الجميل. ايوه وحشنا. وندخل بقى نعرف الناس بالأراجوز والأمانة والأداء. احكي لنا عنه كده يا عم ناصر. الله بالأمانة. صباح النور بوجود حضرتك. يعني الأمانة دي ليها طمع وليه فكر استاذ ناصر. اولا فكره الامانه، كل العرايس الشعبيه في العالم بتلعب بالامانه. يعني البونشينيلا بيلعب بالامانه، الجنيول بيلعب بالامانه، الكاسبر بيلعب بالامانه، اللي هي العرايس الشعبيه اللي موجوده في المانيا وفي ايطاليا وفرنسا بيلعبوا بالامانه زي الاراجوز المصري، والبونش جودي في انجلترا زي الاراجوز المصري بيلعب بالامانه. بس لكل عروسه امانتها يعني. ايوه خاصه بيها، وليها طريقه في الاداء، وليها طريقه في عملها كمان وفي خاماتها. طب واحنا اراجوزنا جاي منين؟ اراجوزنا جاي من ارجيوس، ودي كلمة قبطية قديمة. ايوه. ومعناها فعل الكلام. اللي هو أوصانع الحكايات. فالأرجوز يحكي حكاية بيوصل بيها رسائل مهمة لمجتمعه أو لأطفاله أو لكباره، لأنه لكل نمرة من نمر الأرجوز هتلاقي انه في حاجات مهمة جدا فيه، منها انه اي عروسة، احنا عروسة الأراجوز ليست قالب صم او لا مش قالب ملامح محددة. ايوه. يعني ما تقدرش تقول ان انه العروسة اللي مع ناصر مش عروسة أراجوز. العروسة اللي مع عم صابر رحمة الله عليه، عم صابر المصري طبعا رحمة الله عليه اللي توفى، كنزنا ده كان كنز بشري، الله يرحمه. طبعا الله يرحمه يجعل مسواه الجنة. انه لكل لاعب في مصر بيلعب الأراجوز عروسته الخاصة بيه. ايوه. فحتى كمان من ضمن الكلام اللي كان بيني وبين فنان عرايس مهم في مصر استاذ محمد قطامش، انه العروسه، اي عروسه نحط عليها طرطور، لبسها طرطور وتلبس الجلابيه بقت أراجوز. الله. اي عروسه. مرة كنت في لقاء مع عم صابر الله يرحمه، وبعدين بقول له عم صابر طب قول لي كده انت عروسته؟ قال لي بصي كل لاعب أراجوز ليه عروسته هي شكله وملامحه وصوته صحيح. وروحه وثقافته. ده صحيح، ده صحيح. عجبني الكلام جدا. طبعا على فكرة مش عم صابر بس اللي بيقول الكلام ده، عم صابر بيقول الكلام ده، وصلاح المصري بيقول الكلام ده، أيوة. وصابر شيكو بيقول الكلام ده، وسيد صابر بيقول الكلام ده، وحسن سلطان بيقول الكلام ده، وناصر عبد التواب بيقول الكلام ده. انا سمعته منه برضه، شفت روحه وهو بيقولها. كمان في عمرو الجزاوي، كمان في يعني سيد السويسي، وفي ان شاء الله مفاجأة في يوم 28 في احتفالية الأراجوز نوفمبر، انه هنعلن عن كنز بشري صغير
في حدود 20 سنة. يا سلام ايه الجمال ده. نمر الأراجوز، وهيقدم نمرة بأمر الله في نفس اليوم بأمر الله مع لاعيبة الأراجوز، سواء أقدامهم صلاح المصري وجيل الوسط سيد السويسي وعمرو الجزاوي، وهيبقى الشاب الجميل اللي هيلعب كمان 4، يعني هو في اليوم ده هيتقدم 4 نمر للأراجوز الشعبي، نمر مختلفة. لا بس خلينا بقى نمهد ونعمل دعوة كده لمستمعينا ولكل زوار مصر وزوار القاهرة تحديدا. يوم 28 نوفمبر هو اليوم. ليه اخترناه 28 نوفمبر؟ عشان حاجتين. الحاجة الأولانية ده اليوم اللي اعترفوا بيه في اليونسكو بالملف الأراجوز المصري، وإن هو من ضمن الثقافة المادية وغير المادية الشفهية للمجتمع المصري والتراث المادي واللامادي في مصر، وهو في كنز حكايات بيطلع من الفكرة. الحاجة الثانية احتفالا بأعياد الطفولة. دي حاجة. الحاجة الثانية وانا عاوز اقول من هنا كمان انه بنشكر وزيرة الثقافة الدكتورة ايناس عبد الدايم على اهتمامها بهذا الملف في العام الماضي. ايوه. وبنشكر الوفد المصري اللي تم تشكيله من قبل وزارة الثقافة، الدكتور احمد مرسي والدكتورة نهلة امام واحد ممثلي وزارة الخارجية المصرية اللي شاركوا في مناقشة هذا الملف. الدكتور احمد مرسي دائما ابدا هو سفير التراث المصري اينما كان، وهو كمان بيحاول ان هو يدعم كل الملفات. احنا خدنا في الملف ده في دخول اليونسكو السنة اللي فاتت الأراجوز المصري، واخدنا ملف التحصيط ان شاء الله. فان شاء الله باذن الله في عادات وتقاليد اخرى داخله في الموضوع، من ضمنها كان الحجالة، وكان من ضمنها رقصة الحصان بتاعتنا بتاعت الصعيد، ومن ضمنها كمان الوان فنية كتيرة. فربنا يبارك يا رب في جهد المخلصين، لان ده حاجتنا احنا وطعمنا احنا. وكمان الكاتب الكبير محمد ناصف رئيس المركز القومي لثقافة الطفل، لما عرضنا عليه فكرة انه نعمل احتفالية بانه نعمل ملتقى للأراجوز والعرايس التقليدية. ده حاجه جميله قوي، يبقى ملتقى سنوي ثابت. بالظبط. احنا حابين ان شاء الله يعني نحاول مع الوزاره انه يبقى يوم ثابت يتعمل نحتفل بيه كل سنه في نفس اليوم 28/11. كمان بنفكر انه نعمل مهرجان دولي للعروسه الشعبيه في العالم، يعني نجيب ملتقى للعرائسيين العرب قريب كان في مصر، كان بيجمعوا مجموعه، حتى كان في مجموعه من الفتيات منهم داليا مختار، ومجموعه كانوا عاملين ملتقى للعرائسيين العرب. كان جميل قوي. ايوه ده اللي كانت عاملاه الهيئه العربيه للمسرح مع وزاره الثقافه المصريه ووزاره الفن للمسرح، واتقدمت على الهامش شويه فعاليات كثيره جدا، منها معرض العرائسيين، منها ندوات، منهم عروض. في حصل ما يسمى بالتبادل الثقافي بين مجموعة الفنانين العرب، لانه كلنا كنا بنشتغل شوية في جزر منعزلة. وانا اعتقد انه خصوصا كمان انك تبقى في وسط القاهرة، ففي وسط القاهرة هذا الزخم اللي مش هتلاقيه في اي دولة. فين بقى مكان الاحتفالية؟ مكان الاحتفالية هيبقى في الحديقة الثقافية السيدة زينب. بالسيدة زينب امام مستشفى الحوض الموسوس، شارع قدري. صحيح. حلو جدا. هنبدأ بمسيرة فنية من الساعة كام؟ من الساعة 3 العصر، يعني هيبقى ويوم خميس، يعني هنخلصنا المدارس. فكل هتحاول انها تاخد ولادها، لان ده اختراع هتتبسطوا جدا جدا. انا عايز اقول حاجه كمان. هيحصل ايه بقى في الاحتفاليه من اولها؟ من اولها هيبقى في مسيره فنيه في حاره ابو الدهب. هيحصل فيها ايه يا استاذ؟ 4 عرايس عملاقه، فيهم عروستين اراجوز وعروسه ثانيه بلبس محمود شكوكو، هذا الفنان العبقري اللي هيتم تكريمه ان شاء الله في اسم الفنان محمود شكوكو هذا اليوم. قدامهم 100 عروسه اراجوز يحملهم الاطفال والشباب والكبار على غنوه بلسان الاراجوز والاطفال. كاتبها الشاعر احمد زيدان، ولحنها ووزعها الفنان وائل عوض، انتاج المركز القومي لثقافه الطفل. حلو جدا. اغنيه جديده يعني. حلو جدا يعني. وفيها رسائل مهمه، انه انا تسمع من ودنك مش من بقك، انه فكره انك تسمع من ودنك، اسمع اكتر ما تتكلم عشان تفهم. عشان تفهم. ففي مجموعه رسائل ارى ان هتشوف الدنيا جميله بجد. انه لو عشنا
في خير وسلام، لو قلنا الكره مرة سلام. يعني مجموعة رسائل هيقولها محبة، كلها محبة وخير. جميلة جميلة. فهنحاول في هذا اليوم انه نقدم رسائل سواء على المستوى البصري، ان احنا نشوف عرايسنا القديمة كمان وعرايسنا اللي شبابنا بيشتغلوا بيها دلوقتي. ففي معرض للعرايسيين هيبقى موجود ضمن الفعاليات الاحتفالية الثقافية. في اصدار كمان لمسرحيه اسمها الأراجوز الكسلان للسيد فهيم. في اصدار جديد لفن الأراجوز شهادات وتجارب لمجموعه من المبدعين اللي اشتغلوا على الأراجوز، زي الدكتوره مروه مهدي، زي ناصف عزمي، زي الدكتور نصر عبد الفتاح، الدكتور كمال الدين حسين. كل دول اكاديميين، اكتر منهم صناع للأراجوز. كمان للصناع محمد قطامش وتجربه فرقة المنوفية للعرايس وفرقة المنيا للعرايس، فرقة الأراجوز المصري والعرايس، تجربة بهاء المرغني، تجربة عاطف أبو شيبة في اسكندرية. فأقصد إنه تجربة الشعبيين كمان صلاح المصري وعمرو الجزاوي والسيد السويسي، ومجموعة من الفنانين أو الممثلين اللي راحوا لعبة الأراجوز واشتغلوا بيها، زي عادل ماضي مثلا، زي محمد عبد الفتاح. سيد عزمي هو تخريجه من الأراجوز لانه يعمل بقلص. وانا طبعا يعني من هنا برضو بشكر عم شوقي حجاب طبعا، ربنا يديله الصحه. يعني علمنا كتير من خلال هذه الشخصيه الجميله مع ماما نجوى. احنا تربينا على هذه الشخصيه. صحيح، بقلص يعني علمنا سلوكيات وعلمنا قيم جميله بهذه التخريج اللي برضو هو واخدها من روح الأراجوز. صحيح. حتى نفس الصوت وبالامانه بتاعته كله يعني هو اشتغل على الصوت المستعار عن سيد عزمي لانه ممثل عبقري رحمه الله عليه. ومجموعه اخرى من الممثلين اللي لعبوا الأراجوز. الأراجوز دايما ملهم الفن عموما، ملهم للسينما، وشفنا افلام كان الأراجوز فيها بطل زي فيلم الأراجوز لهاني العشرين، كان بطولة العالمي عمر الشريف. ملهم وممكن تيمة الأراجوز يتلعب بيها زي ما انت قلت بالغنى، بالمسرح، بالسينما، بالتلفزيون. نتكلم عن الادوار اللي بيقدمها الأراجوز. يا ريت تشرح لنا وللساده المستمعين، اكيد كلهم شغف خصوصا من الاجيال الجديده يعرفوا النمر بتاعت الأراجوز. هم كانوا 6 نمر زمان بيتقدموا، كل نمره فيها حاجه معينه بتدي مغزى معين. نشرحها للساده المستمعين وللاجيال الجديده اللي هم ما عصروش هذا الفن، اللي هو يا رب ما يندثر ابدا بوجودكم باذن الله. مش هيندثر الا اذا الدوله اهتمينا كلنا، سواء وزارة الثقافة، شباب ورياضة، جامعات، اعلام. صحيح. كلنا نتكاتف ونتعاون ونتكامل، لانه مفيش حد افضل من حد ومحدش. وفي النهاية هو اسم بلد بعض. طبعا لانه احنا بنتكامل. واخد بال حضرتك، لانه الكون قايم على فكرة التكامل. صحيح. زي ما ربنا بيأمرنا يعني. عايز اقول لحضرتك انه مهم جدا انه نحاول ان احنا نزرع شتلات لهذا الأراجوز في كل ربوع مصر. احنا الحمد لله ما شاء الله يعني. البركه فيك يا استاذ ناصر، انتوا اللي تقدروا تعملوا عن الادوار. الادوار عباره عن ايه وبتقال فيها ايه، ويا ريت تعمل لنا، معلش لو بسال عليك، تعمل لنا حاجه منها بالصوت بالامانه عشان تبقى جذبه للاطفال. الله تسلم. يعني هنقول مثلا الأراجوز والشحات. انه شحات حد رزل وبيطلب بيلح في السؤال. بيلح في السؤال. فالأراجوز بيكلمه. والمفروض ان في ملاغي كمان مع الأراجوز اللي هو الوسيط اللي ما بين الأراجوز وما بين الجمهور. فهنستعيد عنه. عاجز ومسكن وعاجز ولا فيش حسن قاله. عاجز ومسكن وعاجز ولا فيش حسن قاله. يا عم لله على الله بقى. يا سيدي انا راجل على باب الله وطالب حسنه. طب عايز اكل. يا عم ناكل اي حاجه. عاوز رز مفلفل ولحمه ورز بلبن. عايز حلو كمان. بينزل الأراجوز تحت وبيجيب عصايته
وبيضرب الأراجوز دي مشهور وبيضرب الشحات هذا الرجل عشان يعمل له ما يسمى بالإقصاء. صحيح، لأن هو السلوك المرفوض من المجتمع ويجب ده دور بيدي للأطفال إن احنا مش أي حد يعني ما تسألش حد. يعني مهم جدا يبقى عندك عزة نفس. صحيح يعني صحيح ده من ضمن الأدوار اللي بيعملها الأراجوز. طبعا هو موضوع يعني احنا بس يعني ده مشهد في رواية كبيرة او في قصة كبيرة. قصص جميلة وبتدي مغزى جميل غير مباشر للأطفال. وزي فكرة الكسل، هذا الرجل اللي جاي يشتغل فبيمسكوا العصاية عشان يقف على العربية على العمارة بواب، فللأسف بياخد العصاية وينام. فالأراجوز بيقول الله طب يا ابني انت جاي تشتغل ولا جاي تنام؟ فبيسرق منه العصايه وبيضربه بالعصايه. صحيح. وبرضه بيعلم الولاد من خلال ده انه لما يبقى عليك واجب في المدرسه تعمل او في اي حاجه او في اي مسؤوليه قد مسؤوليتك بما يعني اسمح لي يعني تفاعل الشباب الجديد الولاد الصغيرين مع الأراجوز بينبهر بيه زي ما كنا احنا بننبهر بيه اكتر والله. يعني التكنولوجيا المشاهيات الالكترونيه صحيح للأراجوز تاني طبعا. كل حاجه طبيعيه بتشد الناس. انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، انه الأراجوز هو من اهم الوسائل، من اهم الاشكال التراثيه تواصلا مع الناس. صحيح. خيال الظل اقول لك ممكن يبقى تراجع شويتين. تراجع شويتين لانه بقت فيه صوره مبهره عنه شويتين. انه احنا الخيال الظل تم تطويره الى كرتون، ومن كرتون ل 3 دي ماكس، وان كان برضو يعني المسرح التجريبي المهرجان الاخير انا حضرت عرض مسرحي عراقي كان بيتكلم على خيال الظل، كان بيدخل فيه الالوان، فكانت برضو فيه شويه التكنولوجيا خدمت خيال الظل. ولكن تبقى العروسه هي طبعا الاساس. يعني انا عايز اقول لك فكره العروسه خصوصا الأراجوز هي بتعمل ما يسمى بالدفع الانساني. ان تحسي انه بتتعاملي مع شخصية حقيقية رغم ان انت عارفة ومتأكدة والطفل عارف ومتأكد ان هناك من يحرك. ايوه وهو خشب متأكد منها، ولكن بيحصل ايهام كامل لان دي عروسة وبيتوحد معاها احيانا. واخد بال حضرتك؟ فعروسة الأراجوز لها سحرها بصوتها بشكلها. يعني انا عايز اقول لحضرتك كمان انه احد الشعراء اصحابنا السيد لطفي بيتكلم حوالين انه الأراجوز عندما يلبسه لاعب الأراجوز ويضع الأمانة في فمه تلبسه روح معينة، تلبسه جن. صحيح. جن الفن، جنية الحواديت او الفن. نكتشف انه العروسة بتتحرك بشكل يعني في وهم، يعني بتسحر. هل ينفع ان هو يبقى طفل صغير قاعد قصاد حضرتك وانت محضر للفكرة اللي انت هتقولها والحكاية اللي انت هتحكيها، فيدخل الولد بكل شغف؟ يعني انا افتكر ان احنا واحنا صغيرين كنا بنعمل كده، بس كان ردود الافعال دايما بتبقى تلقائية من العروسة اللي قدامنا. هل الاطفال لسه عندهم التلقائية دي العفوية؟ لا انا اقصد حاجة تانية يا شامل، ان انت هو بيبقى قاعد، في اطفال بتبقى قاعدة منبهرة قوي للعروسة وتلاقيه وهو بيحكي الحدوتة كأراجوز تلاقيه راح قايل جملة كأنه دخل في عالم الأراجوز وبيقول له جاوبني انت. هل لسه في شغف يعني سقوط بقى الحالة الرابعة في عنصر الدهشة وحالة الدهشة؟ بدليل انه الأراجوز اذا وقف في الشارع وطلع عروسته كلاب صحيح حضرتك، وعنده قدرة. يعني الدكتورة مروة مهدي لها في الكتاب. دكتورة مهدي هي من أساتذة الفنون الأدائية في جامعة برلين في ألمانيا، وهي كانت سبب في دخول عملت رسالة الدكتوراه الثانية عرفت بيها جمهور أوروبا كله مش ألمانيا بس بالمسرح المصري، وبقى أصبح هي المرجع رقم 1 على مستوى أوروبا. فتحية تقدير لها عبر أثير صوت العرب، لأن هي يعني بجد يعني من سيدات مصر العظميات التي استطاعت إنها تلقي الضوء على المسرح المصري. ده صحيح. وكمان هي عايشة في ألمانيا. هي كاتبة شهادة عن تجربتها وعن الفنون الأدائية عندكم في الاحتفالية. بالظبط كده. صحيح. مع صلاح المصري، وده أحد لاعبي الأراجوز القدامى. هي بتحكي في التجربة إنه وهو بيشتغل في المنطقة اللي بيلعب فيها، إنه هي كانت واقفة بتوثق له هذه التجربة، إنه
حصل فجأة انه ما بقتش عارفة مين اللي بيأدي، هو ولا الناس، يعني هو ولا الجمهور. حصل ما يسمى تفاعل. هو ده اللي انا كنت بسأل عليه يعني. فده حاصل. يعني حالة الدهشة والانبهار لسه موجودة بالأراجوز. ولما بيجي بقى بيحصل موقف زي ده، الأراجوز بيعمل ايه مع الشباب؟ وهل نفس الأفكار؟ يعني بخبرة حضرتك يا أستاذ ناصر، أكيد بدايتك مع الأراجوز كنت بتقول مثلا افيهات معينة بشكل معين فتلاقي رد فعل، هل لسه في نفس ردود الأفعال ولا الجيل اختلف؟ هقول لحضرتك بأمانة شديدة جدا انه الافيه هو وهو رد الفعل ايه بقى؟ هو نفس رد الفعل. يعني نطمن على شبابنا. لا نطمن على اللي جاي. نطمن على اللي جاي والله العظيم اللي جاي افضل بكثير واحسن ان شاء الله يا رب دايما. ومهم جدا انه نهتم بالطفل ونهتم بالناس، ومهم نبني الناس. بنى الناس اهم من بنى الحجر. صحيح. كمان يعني فكرة انه برضه هيبقى بعد الفعاليات دي ان شاء رب العالمين انه هيتعمل ورشة دايما في الحديقة الثقافية لتعليم فن الأراجوز من اوتو زد. كنت لسه هقول لحضرتك لابد نعلم الاجيال الجديده علشان في ممكن يكون موهوبين بس مش عارفين ايه ده، يعني نعلمهم يعني ايه اراجوز وهنشارك معانا مجموعه من المبدعين الاخرين، لانه مهم جدا من وجهه نظري انه الاراجوز نمره مهمه. هذا التراث مهم، ولكن كيف نبني على هذا التراث؟ كيف نبني عليه؟ انه النهارده احنا في 2020. طيب الاراجوز مش هيقدم الاراجوز البدري، طب هيقدم ايه؟ ممكن يقدم الاراجوز والتابلت، الاراجوز والكمبيوتر، الاراجوز وعالم الميديا، الاراجوز وكذا، مواكب ونقعد نناقش معانا ومع الولاد ومع الدنيا كلها هذه الافكار. عايزه اقول لحضرتك على حاجه، انتشار الاراجوز في وسط الولاد بيخلي الدنيا عندهم يعني تدعم للخيال. وفي ظاهره موجوده دلوقتي اللي هي الاحتفاليه باعياد الميلاد. انا اتمنى من كل ام تقدر انها تجيب اراجوز صغنن في بيتها لمجموعه الاولاد اللي هم زمايل ولادها، حتى ولو هي اللي تأديها، حتى ولو هي واصحابها، حتى ولو هي وولادها. اكيد هم هيستمتعوا، واكيد الولاد هيبقى ليهم رد فعل جميل وتبقى ظاهره. انا عايز اقول لك انه احنا شعب نعشق العرائس وحكواتي بطبع. نعشق العرائس كمان. العروسه لها تأثير اكثر مني ومنك على الكل سواء كبير او صغير، وهي وسيله مهمه جدا في التربيه جدا. انا عايز اقول لحضرتك انه ممكن تبقى وسيله ايضاح اهم من فكره اللوحه التعليميه. صحيح. ممكن تبقى وسيله جذب تربويه انه تقدري تحمليها مضامين تربويه واخلاقيه وقيم نبيله، تقدري تعلمي سلوكيات، تقدري تعلميها بقى للاولاد. احنا العروسه بنشتغل يعني موجوده عندنا في مناحي كتير، من اول العصر الفرعوني بعروسه النيل وعروسه القمح وخيال المآتة وعروسه الطين والعروسه الخلج وعروسه الحسد وعروسه المولد، الورق اللي بيترشى بالإبر. فاقصد انه احنا شعب نهوى العرايس ولفظ عروسه عندنا في مناحي كتير جدا من حياتنا. في الحديقة الثقافية هل بتهتموا بصناعة العروسة اللي احنا كانوا اهالينا او جداتنا كانوا بيقعدوا ويجيبوا القطن كده ويقولوا لنا شيلوا القطن هنقعد نحشيه في العروسة؟ بتهتموا؟ لا يعني شوية احنا بنقول للولاد ده، انما بنشتغل على فكرة عروسة اليوم الواحد. فاحيانا بنشتغل على العروسه الفوم، واحيانا بنشتغل على عروسه المعلقه، وبنشتغل على عروسه الكوبايه طب ما العروسه القماش برضه يا استاذ نصر يوم واحد ده ربع ساعه كانوا بيعملوها لنا كده تلاقيها محتاجه ان انت بقى تمسكي بقى تفصيل بتعملي بطلون. لا مش بنعمل كده، ده احنا كنا بنجيب كيس مربع او مستطيل ونمسك بالاستك او بخيط كانت جدتنا بنقعد تعمله لنا، فتربط تحشي الاول المخده دي وبعدين تربط حوالين الراس تعمل الراس وبعدين تلبسها، فتيجي عند البتاع تعمل لها كمام خيوط عباره عن حبل.
حبل وتربطه يعني يبقى نازل من الكم، وبعدين تعمل الفستان. غالبا الفستان ده بيبقى عباره عن برضه مستطيل تاني وبنقصه فبنحطه فيه بقى الهيكل اللي احنا عملناه ويطلع. شايف انا عملته في ربع ساعه. بس انا امي كانت بتعمل حاجه ثانيه. اللي بتقص بقى. ايوه بتعمل كده دماغ، وبعدين بتعمل كده شعر كمان وايدين، وبعدين تنزل العبايه اللي هتتلبس وتروح واخده شعر مخيطاه في الراس. اللي هو واقع منهم، اللي هم بيسرحوا بيه ده، بيقع منهم احيانا شعر، فتاخد الشعر دوت وتعملوا شعر وتعمل بالقلم البق والعينين الاسود ده اللي هم كانوا احنا متفقين مع القلم، ونعمل العين ونحط برضو قلم احمر نعمل بيه البق ونقطه في المراخير بس. وكنا بنلبسها طرحه سوداء، وساعات كانت بتلبس الطرحه حسب اللون بتاعه ضفاير. كنا نقعد نعمل الخيوط ضفاير بخيوط الكنفه دي، نعملها ضفاير ونلزقها ونخيط عليها سنه بسيطه كده. وحياة الدين. الله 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 الله، الحياة والخشة جرى فيهم وقفة تترجفي للأراجوز. طب ما بتترجفي ليش تاني؟ لا هو انت خطيبي؟ طب هو حبيبي الله حبيتكم تحليا في الجزء الثاني يا بنتي. انا جوز اضرب بالمياه كذا مفهوم. الحب مش العافية. يعني ده مسمع مهم من فيلم الزوجة الثانية، استهل بيه فناننا الكبير المخرج صلاح أبو سيف. الفيلم بالأراجوز، يعني الصراع اللي هيحصل ما بين الزوجة والراجل. هو استهل الفيلم. ايوه استهل الفيلم بصندوق الدنيا. ايوه وعمل تتر عليه من خلال صندوق الدنيا. وده علشان يقول لنا انه هو رايح لحكايه شعبيه. ده واحد. الحاجه الثانيه انه لما استخدم الأراجوز نحل بيها منطق الزوجة المقهورة واللي جوزها مقهور من خلال العمدة. فحل ده بالأراجوز، وعمل تماس بين شخصية العمدة اللي كان ممثلها صلاح منصور رحمه الله عليه وشيخ الغفر. هنلاحظ انه لو احنا عملنا ديكوباج كده، حطينا الصورة بتاعة العمدة على سرير ابو عمدان، وحطينا صورة شيخ الغفر وهو على البرفان بنفس النتوءات بتاعة كرشه، كرش. ففي يعني وكأنها مراية، يعني لو كانت مراية قبل صحيح بتنقل صورة مهمة وصورة واضحة لهذا يعني الطاغية العمدة اللي عاوز ياخد ويستحل كل الحاجات، لدرجة انه من ضمن الحاجات اللي موجودة في الحوار انه مرات الأراجوز لما بيقول لها ما بتترجسليش اني ليه؟
فقالت له هو انت حبيبي ولا انت خطيبي؟ هو انت خطيبي؟ طب هو حبيبي. على نفس المنوال اليوم الثانيه عند صلاح منصور اما بيعرف انها حامل بيقول لها مني يا بنت انت وانت جوزي. الله، ده من جوز، ده تقابل جميل قوي. فهو هنا صلاح ابو سيف وكاتب السيناريو احمد رشدي صالح عامل حاله فيها مش تماس، فيها كوبي اسقاط، كوبي، توازن. يعني خلينا نقول ان في الفتره دي كان الاراجوز صانع للبهجه وما زال. الحمد لله. يعني احنا بنتمنى ان هو يدخل برضه في فعالياتنا تاني، يدخل في السينما تاني نشوفه يدخل في المسلسلات. حضرتك قدمت دور مهم جدا في مسلسل بالظبط كده السائرون نياما. دي اعظم عمل. حضرتك كلمني عن التجربه دي وازاي قدرت انها ترجع تاني الفيلم. والله عايز اقول لحضرتك انه يعني مخرجنا الكبير محمد فاضل تمام اقترح عليه احد لاعيبه العرايس وقال لهم انا عايز حد من مصر. حد من مصر. فقال لهم هو ده فنان جميل. قال لهم ايوه ما بيلعبش اراجوز. انا عايز حد لاعب مصري اراجوز. انا عايز حد بيلعب اراجوز. فالحمد لله احد الاصدقاء الفنان منير مكرم رشحني وكلمني من سوريا وقال لي ناصر اوعى ترفض التجربه مهمه وما ترفضهاش. قلت له ماشي ربنا يسهل. وفعلا حصل. انا عايز اقول لحضرتك انه الاستاذ محمد فاضل يعني كتب معانا الافيهات اللي موجوده لانه المفروض انه الاراجوز كان محرضا. كانت في العصر المملوكي. ايوه الروايه بتقول في العصر المملوكي فكان عارفاها طبعا. الروايه مشهوره جدا وجت على التلفزيون فكله كان متابعها بشغف. محرض للثوره. ولانه برضه احنا كان في هذا التوقيت او هذا العصر هو الاعلام الموازي ما عندهمش اعلام فكان اما المنادي على الحوار او الاراجوز كان غالبا او كان غالبا بيبقى اراجوز ليه دور فاعل المقاومه للاراجوز بالظبط. فالاراجوز وخيال الظل كانوا بيفضحوا هذا الوالي او هذا الحاكم ده حضرتك او جاب الضرايب او فكان بينزل الشارع الاراجوز. اما خيال الظل نذهب اليه نروح له المحل بتاعه او الدكانه بتاعته لانه هو معتمد على الضوء. ايوه فما ينفعش يتعرض في الشارع او في وسط الناس. ايوه فالاراجوز كان ينزل الشارع وشايل البربان بتاعه. هذه التجربه عندما تنقل الى الدراما الاراجوز كان عامل ازاي في الدراما؟ حققت نجاح طبعا بس جدا. يعني بصي انا هقول لك يعني في كتير سيران يمن وفي مع ابراهيم الشوادي مش متذكر المسلسل اسمه واخد بالك. لا تجارب الاراجوز جوه المسلسلات مش بتجربه الافلام. يعني الافلام بتبقى شويه زي الاراجوز مثلا بتاع عمر الشريف وهاني العشرين وزي عمنا صلاح ابو سيف. وفي تجربه كمان للاراجوز في فيلم المماليك عمر الشريف برضه. عمر الشريف هو ونبيل عبيد كان صلاح جاهين موجود. بس في اتجاه برضه في الافلام الجديده اللي كانت نازله في الصيف اللي فات واللي قبله لان هم يحطوا مشهد او مشهدين لنفس الانتظار للعرايس مش الاراجوز. هم برضه انا عايز اقول لك انه الى الان برضه بنبص له بصه شعبيه. يعني شعبيه يعني قليله يعني كمان يعني. لا بالعكس مع انه هو بيحكي حواديت حلوه قوي يا استاذ. يعني لكن هيجي وقت وهيبقى بالاحتفاليه اللي انتوا عاملينها ان شاء الله لما ينتشر في وسط جموع الناس. هو على فكره الثقافه الشعبيه دائما ابدا هي اللي بتبقى ذاكره الامه. يعني هي دائما اللي بتؤرخ وهي اللي بتفضل مش غيرها يعني.
الأراجوز لو اعتبرناه نوع من مسرح المونولوج او مسرح فيه تفاعل بسيط، فهو اول مسرح شعبي شارع، واول مسرح شعبي اسقط الحائط الرابع، واول مسرح شعبي قدم حكايات ساخرة وفيها حوار مع الجمهور. العلبة الأدائية طبعا الأدائية الهائلة جدا. وانا كمان عايز اقول لك انه برضه من ضمن الناس اللي موجودة معانا في التجربة الفنان وخبير العرايس ناصف عزمي. حلو جدا. ناصف عزمي من المصريين. وقريب الاستاذ سيد عزمي ولا تشوق اسماء؟ لا تشوق اسماء. هو من المصريين اللي بجد قعد فترة في فرنسا. كان ليه اتيليه في فرنسا وعمل فرقة في فرنسا. بينقل لنا خبراته جوه اوروبا. لانه الحمد لله ما شاء الله عليه يعني لف العالم. فبينقل لنا خبراته، ده مهم، ولم يبخل علينا بشيء، يعني لم يبخل علينا بشيء. بس مصر انا بحب جدا اشوف مصر بعيون ولادها اللي سافروا عشان بيرجعوا عندهم حنين اكتر ورؤية مختلفة. عندهم حنين للعروسة بتاعتنا التقليدية بشكلها بألوانها بأفكارها. انا عايز اقول لك ان هو كمان طور ده كمان رؤيته صحيح. وعمل فرقة، عمل تجربة مع فرقة الكوشة اللي هو عملها، والحمد لله ما شاء الله شغال وشغال على دراعه، وهو بيدعم نفسه بنفسه. وهي دي قوة مصر النعمة. بالظبط كده، بالظبط. يعني قوة مصر النعمة مش ممثلين ولاعبين كورة. لا في حتة ثانية كبيرة جدا. كأس الأمم الأفريقية دول مهمين برضه عشان ما يتفهمش الكلام غلط. لا يا مقصد ان هم مش دول بس، يعني مش دول بس، في ناس ثانية مليانة كتير في الثقافات وفي كل المجالات وفي كل الأفكار وفي كل الاتجاهات. أي حد بيقدم حاجة جميلة بلدنا على العلم وعلى الأسطار. وفي كل حتة بنحب دايما نشوف مصر بعينيكم. ربنا يبارك في جهودكم، وان شاء الله يبقى يوم رائع، وهنفضل متابعينه، وهنفضل متابعين ملف الأراجوز وملف يعني عندنا حنين كده ان احنا نشوف كل عرايسنا وكل حاجاتنا وكل افكارنا، وتفضل مصر هي رسول الفن على مستوى العالم ان شاء الله. ومن هنا يعني هستأذنكم. لا اتفضل. هنا كمان هشكر المخرج احمد اسماعيل عبد الباقي، مشرف العام الاحتفاليه الثقافيه. هو المشرف العام المسرح الجميل على فكره. طبعا كان عامل عرض لمحمد فريد ابو حديد عن التبريزي. شمس التبريزي كان عرض هايل. وهو كمان جوه المسرح كبير كمان. وهو جوه الحديقه الثقافيه. وهو جوه الحفل جوه الاحتفاليه. بيخرج مسرحيه الأرجوز الكسلان اللي هتعرض في الاحتفاليه ان شاء الله. ان شاء الله. وده تقدير لك استاذ. شكرا ليك. انت مسؤول هذه الاحتفاليه، وكنت من يعني ان شاء الله المسؤول الرسمي، وهتفضل دايما صانع البهجه. اللي لما بنشوف حضرتك كده بنشوف وش مصر الحلو الجميل الطيب بحكاياتنا، بشكلنا، ببراءتنا، بالحته الحنينه قوي اللي بنحب دايما نتعرض لها من خلال الأراجوز. نورتنا وشرفتنا يا استاذ ناصر، وسعداء بوجودك معانا، واعتقد ان المستمعين انبسطوا من حكيك ومن ادائك، وحتى بادائك. ايوه بالامانه. استعاده ذاكره الأراجوز. واحتمال كمان نوع من البهجه بيها. عليكم السلام. نورتنا وشرفتنا يا استاذ ناصر. أراجوز إنما فنان. أيوة إنما أراجوز. ويجوز يا زمان أنا كنت زمان غاوي الأرجزة طياري.